بتدور ازاي تحقق أهدافك وتحقق حلمك بنجاح. عايز تطور مهاراتك وتكتسب مهارات جديدة تمكنك من التألق في عالم العمل الحر. في كورس السبوبة سوا هتلاقي كل الحاجات اللي محتاجها لتحقيق هدفك. في أكثر من 10 مهارات مختلفة و7 أدوات مدفوعة قيمتها تضاعف تكلفة الكورس، عشان تقدر تحقق إمكانياتك بطريقة لم تتوقعها من قبل. ده كورس بيحصل فيه تحديثات جديدة كل شهر، وجوائز قيمة بتتوزع على المشتركين المتميزين اللي بيساعدوا الناس في جروبات التليجرام، بالإضافة إلى جروبات سرية للمتابعة على التليجرام، وفريق دعم فني متخصص لمساعدتك في رحلتك نحو النجاح. انضم اليوم إلى عائلة السبوبة سوا، وابدأ رحلتك نحو النجاح والتميز. ما تضيعش فرصة من إيدك لتحقيق أحلامك وتحولها إلى واقع ملموس. انطلق معنا وكن جزءا من قصة النجاح.